مشاكل قطاع الصيد البحري ماهيش جديدة قديمة، ماهيش من لحظة للحظة، هي عندها سنين متراكمة وعمال تتفاقم من نهار بعد نهار ولا حتى لحظة بلحظة، وما فماش حلول جذرية لمعالجة القطاع هذا والمحافظة على القطاع وتحسين القطاع هذا. مالوريزمون انه كل السلطات المتداخله في القطاع هذا وعلى راسها وزاره الفلاحه انها نشوفوا ان لها مبالاه في القطاع هذا وما هيش واضعه خطه ولا استراتيجيه لتنظيم وتحسين القطاع هذا اللي ندوا به البحاره والمهنه بصفه عامه باش يحاولوا باش يحلوا المشاكل القطاع هذا للمحافظه على الثروه ديمومه القطاع كلها انه على مشاكل جمة نحاولوا باش نحلوها، نحاولوا باش انه ننظموا القطاع هذا انه يعرف قطاع استراتيجي وهام واللي شغل في اكثر من 120 الف موطن شغل وفما تصدير قرابه 700 مليار سنويا معناها مدخول للقطاع هذا ولا رزمون ما فماش حلول جذريه، لكن تشوف انه التسويف والمماطله في القطاع هذا معناها تتزايد